هاي نحن جينا. كيفكم، شو اخباركم؟ وان شاء الله تكونوا تمام. ورجعنا بفيديو جديد. بس بدنا نمنش كريم واندريس من قناة One House. يا جماعة، الفيديو اليوم هي اسئلة عامة، واللي ما بيعرف الجواب حياكل قتلة. ما بدي احرق عليكم اكثر، فما تنسوا من ال like وال share. جربوا غير. وخلينا نفوت بالفيديو. Let's go. اليوم الضرب بالمخدات. Bro، انا ما رح انزع، رح بلش خبط انت خاصة. انت بس انتبه لي على كوعك، لانه هي ضرب المخدة ليس بالكوع. انتبه على حالك. يلا. يلا. السؤال الأول: كم عدد ولايات المتحدة الأمريكية؟ 1 49 ولاية، 2 50 ولاية، 3 51 ولاية، 4 52 ولاية. 1 2 انا بقول واحد. 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 2. صدقيني شو ذكية. 50 ولاية؟ انت انا بعرفهم من النجوم، انا بعرفهم من شهرتي. الله، هي كم نجمة، كم نجمة، كم انا بعرف نجمة؟ انه 49 ولاية. أنا مظبطهم 49، 50، 51، 52، ما حدا يتحزر، عرفت؟ عم يقول والله هي بتذكر 50 او 51. والله وحش. شو هالذكاء؟ والله ذكي ذكي. شغلة شغلة. السؤال الثاني: يسمى مرور الضوء من خلال المنشور الزجاجي وانحنائه: 1 الانعكاس، 2 الانكسار، 3 الانحراف، 4 الاستيعاب. وامي ما فهمت حاجة، بس حجاوب. واحد. والله انا كمان حجاوب واحد. الإجابة الصحيحة هي رقم 2. انا المشكلة حطيت حيلا شيء انا ما بعرف ولا واحدة شو معناها، السؤال كله ما بعرف شو معناه. السؤال التالي: أين يقع أقدم ملعب أولمبي في العالم؟ 1 في سوريا طرطوس، 2 في اليونان أثينا، 3 ألمانيا برلين، 4 فرنسا باريس. انا بقول بسوريا. 1 2 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 1 في سوريا طرطوس. سوريا؟ كل واحد شلون خطه برأيي. السؤال التالي: كم عدد أسنان القرش؟ 1 50، 2 100، 3 150، 4 200. يا لطيف. 1 2. والله انا بقول واحد، انا نحكي واحد. الإجابة الصحيحة هي رقم 3. 150. بدي اقول ثلاثة يا 150. أسنان قرش، قرش، قرش. ايه بس إيه bro. 150 قرش. هيك عم تنط شبك فجأة. السمكة بتفتح تمها بتلاقي في 300 سن. اخذ اسماء اسنان الحيوانات الثانية كلهم. ايوه حلو. انتو. السؤال التالي: كم عدد حلقات مسلسل الانمي ناروتو؟ 1 620، 2 720، 3 520، 4 420. 1 2 انا بقول اربعة. 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 2. عم دور على اثنين وفكرهم. انا بعرف انه في شيء 1000. أنا عم بجد- بستنى شيء 1000. تمام. أنا بس قلت أكتر انا واحد. اخذت اكثر واحد. تمام. حطه هو هذا. السؤال التالي: ايه. ما هو الحيوان الذي لم يصعد سفينة نوح؟ 1 السمك، 2 الخنزير، 3 التنين، 4 الديناصور. والله يعني في كثير انت اللي قلتهم مرة. كلهم ما بعرف، انا حاختار واحدة تبع انه لا، هو شو السؤال، اللي طلع ولا اللي ما طلع؟ لانه ثلاثة ما طلعوا انت اللي قلتهم. 1 2 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 1. اف، ليش التنين طلع بسفينة؟ لا حبيبي، السمك، السمك، السمك ما بيطلع، ليش بدي احطه معه بالسفينة؟ ايه ايه ايه، ما اختلفنا، بس كان في تنانين وديناصورات. ما انا اصلا حطيتهم. هو السمك انه خيار كان؟ اول واحد. ايه، انا ويا ما حنختار واحد. كله شي اختار ديناصور، شي اختار تنين. انا اخترت الخنزير، انا قلت اخترت انه خلص الخنزير. انه انا اصلا حطيت الخنزير. ليش عم تضربني على انه اساس عم تضربني؟ مالك مجاوب صح على انه صح عم تضربني. انت شو حطيت؟ انا رقم؟ تنين. لا، انت بتقول الحيوان. اصلا قلت لك في اسئله كثير هيك. متأكد ما طلعوا بس؟ التنين، التنين متأكد لي. والله شوف التنين طلع ولا ما طلع. يلا. السؤال التالي: كم عدد الإهرامات في السودان؟ السودان؟ 1 0، 2 30، 3 100، يا لطيف. 4 220. شو أربعة قديش؟ 220. 220. Okay. 1 2 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 4. شو؟ 220 هرم السودان؟ وينهم؟ ليش ما مشهورين؟ ليش ما ليش ليش؟ هي اهرام لقبور عم. انا والله صراحة سحبت رقم، حتى ما بعرف رقم 2 على كم اهرام بيحصل عليه. بس سؤال بقى شوي، في صفر عندكم؟ ايه. وينه؟ واحد. لا صفر صفر. صفر ما ما في صفر. مضروبة. لا عم تضربوا حالكم. روح. شو هذا؟ okay انا فايت هون مخبص عباس بس حاول ارتبهم. السؤال التالي، ما هو البلد الذي يشتهر بالزيتون؟ 1 اسبانيا، 2 اليونان، 3 ايطاليا، 4 تركيا. ولا واحدة. سوريا يا شباب. واحد. 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 1. اسبانيا مشهورة بالزيتون. أنا فتحت على عشان أتذكر الموضوع، لقيت اسبانيا تركيا، ثلاث دول تحت بعضهم يعني أكثر شيء بس اسبانيا. تركيا الثانية. ايه في تركيا ثانية. شو هي؟ كثير قوية والله. ادحس عليك يا كلب. اعطينا سؤال. اعطيني سؤال. السؤال التالي، كم عدد الجزر في البحرين؟ 1 30، 2 33، 3 35، 4 40. 1 2 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 2. وينك جردي؟ ايه اخبر اخبر. 4 ما قدرت لهون مشان بركي ما عاد لحقت ولا سؤال، كل مشت حدا. ان شاء الله اعطيني سؤال فوز عليه لهالكلب، اسلخة واحدة بتطلع من إيه، عيوني. ما في خلص خلص. السؤال التالي، كم طابق يوجد في برج خليفة؟ 1 100، 2 200، 3 120، 4 160. 1 2 3. الإجابة الصحيحة هي رقم 4. بكي صلبي بدها وقتها. ايه انا اكل 4 من قبل. يا الله يا رب يا رب سؤال لإلي. في هيك طوابق لهالدرجة؟ والله منيح. والله عن جد. 100 طابق، تخيل انت في 160 حبيبي. 160. يعني. السؤال الأخير، متى هذا السؤال، لحظة، هذا السؤال عليه خبط خبط، خاصة إذا طلع ردين. السؤال الأخير، متى اخترع الكورن فليكس؟ 1 1700، 2 1625، 3 1877، 4 1560. 1 2 أنا بقول 3. انا كمان كنت رايحة. الإجابة الصحيحة هي رقم 3. يا الله، أنا ليش قلت 3؟ أنا ليش قلت 3؟ أنا ليش قلت 3؟ بهدلت كثير ها؟ لك خلاص خلاص محظوظ كلب. كان في شوية حظ بالقصة، ولو كانت لإلي ما كنت رحمتهم. وبدي أعمل تحدي تاني بس لحتى أنزل فيه. لهون بيكون خلص الفيديو لليوم. إن شاء الله يكون عجبكم. اكتبوا لنا شغلات حلوة مثلكم. شو أكثر أسئلة استغربتوا منها، وكم سؤال عرفتوا وكم واحد لا. واستنى بالفيديو الجاي، ما تنسوا من ال like وال share وجربوا غير، ونشوفكم فيديو جديد. ونحن رحنا روحوا اشتركوا بالقناة.